عطار عجوز قال لي جربي الوصفة دي وقولي وداعا للبرد والسعال والكحة طول الشتاء وداعا للدور المنتشر. صلوا على رسول الله. لو أول مرة تشوفوني، أنا مطبخ مامة سهولة إسراء فتحي كيتشن، ودي قناة على اليوتيوب. اشتركوا في قناتي وفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم دايما إشعار بكل فيديو جديد أنا بنزله هنا على القناة. الفكرة دي قال لي عليها عطار عجوز، بجد رهيبة وبتجيب من الآخر. عارفين إحنا دور البرد المنتشر بالكحة والرشح والسعال والخنفرة وكمان التهاب الزور، بجد الفكرة دي خطيرة. كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنجيب ليمونه، هنغسلها كويس قوي وهنبدا ان احنا نقطعها لقطع صغيره جدا. هنا انا اتعورت اصلا وانا بقطع الليمونه، وعلى فكره ده صبع جاب دم كتير قوي، ولكن انا كملت الفيديو لاجلكم يعني. تمام. هبدا كده ان انا احط الليمون في الكوبايه. نخلي بالنا كده احنا ماسكين السكينه اصلا كانت جديده وحاميه، فالحمد لله. بعد كده هنحط على الليمون معلقة ونص من اليانسون. نقدر نستبدل اليانسون بالكراوية، ولكن لو عايزة نصيحتي خليكي في اليانسون. وممكن كمان تستخدمي تيليو، ينسون على تيليو على كراوية. الثلاث حاجات دول هيديكوا نفس النتيجة. وممكن كمان نستخدم ورق الجوافة. هنخلط كل ده كويس قوي ونسيبهم دقيقتين، وبعد دقيقتين هنصب عليهم المية المغلية. هنملى بقى الكوباية، هنقلب بقى كده، وبعد ما بنقلب بنسيبها دقيقة بالظبط. نغطي الكوباية ونسيبها دقيقة، مش أكتر من دقيقة، علشان ما تبردش، لأن هي لازم تتشرب سخنة بقدر المستطاع. تمام. فأنا هغطي الكوباية وهسيبها لمدة دقيقة وبس. عايزة أقول لكم إن هي فعلا بتجيب نتيجة خيالية، وده مش مجرد كلام وخلاص. وعشان كده أنا اتشجعت وكملت الفيديو، لأن أنا كنت تعبانة وجابت نتيجة معايا من أول مرة فعلا. هبدأ كده ان انا اصفي كل المكونات في الكوباية التانية. هنجيب المعلقة وهنضغط على قشر الليمون علشان ناخد كل العصارة اللي باقية فيه الليمون، ودي اهم حاجة. بعد كده بنبدأ ان احنا نجيب نص ليمونة وهنبدأ ان احنا نعصرها بالشكل ده. في المرحلة دي هنجيب عسل نحل، وهستخدم معلقة ونص من العسل النحل. هقلب بقى كده كويس العسل مع كل المكونات بالشكل ده. احنا عارفين ان في دور برد دلوقتي منتشر وصعب جدا وما بيروحش بسهولة، يعني مش هتعرفي تخفي منه كده بسهولة، وبيبقى معاه بقى كحة وسعار رشح خنفرة التهاب في الزور. زينيها بقى بشريحة من الليمونة. وعايزة أقولك بجد خطير، يعني اشربيه 3 مرات في اليوم. من أول يوم هتحسي بتحسن رهيب، يعني تحسن الأدوية ما بتعملهوش، ولكن اشربيها سخنة. بجد رهيبة، وهتقضي على الرشح نهائي على البرد ده، غير ان هي اصلا مقوي عام للمناعة. عايزة اقولك يعني هتعشقيها كده في الشتاء، وهتستبدلي كل ادوية البرد بالمشروب ده. شاركيه بقى مع كل الناس علشان الكل يستفاد، واشوفكم على خير بإذن الله في الفيديو القادم.